كيف تختار صديق حياتك؟ إذا أردت أن تختار صديقا ركز على 5 صفات. أولا، إذا رأيته ذكرك بالله سبحانه وتعالى، بمجرد أن تراه يذكرك بالله سبحانه وتعالى، سمات الإيمان والصلاح على وجهه. ثانيا، أن يكون متبعا لسنة النبي صلى الله عليه وسلم، محافظ على صلاته، حسن السيرة بين الناس. ثالثا، الذي يزيدك علما وخبرة كلما تحدث إليك. رابعا، إذا وجدك غافلا ذكرك بالله سبحانه وتعالى. خامسا، إذا وجدك ذاكرا لله سبحانه وتعالى أعانك على ذكره. فإذا وجدت هذا الصديق فاحتفظ به وتمسك به، ولتكن العلاقة بينكم علاقة حب في الله سبحانه وتعالى حتى يشفع لك يوم القيامة. رحم الله من ساهم في نشر الخير والتوعية بين الناس. دمتم في رعاية الله وحفظه أيها الطيبون.